شي ربع ساعة استراحيت غير واحد ربع ساعة ونضت قلت لمنى اختي ارا ليا جلابه، عطاتني جلابه وزيف من عندها. انا ملي كتكون تابعاني شي حاجة والله خاصني نمشي نقضيها، كتبقى المهم كتبقى في راسي مشوشاني، كنقول لا ضروري خاصني نمشي نقضيها. كما كتعرفوا حبايبي عمي محمد الله يرحمه ويوسع عليه في ذمه الله، كما كتعرفوا البقاء لله. الاب ديال الصديقة ديالي الاخت ميزة، الاخت ميزة راه كاينه هنا في المغرب، قلت غنمشي عندها وهي راه كاينه في نفس البلاصة اللي فيها انا دابا حاليا، حتى هي في الدار البيضاء. غنمشي عندها حتى الوالدة مسكينه باغا تمشي تعزيهم، والاخت ديالي حتى هي غنمشيو عندهم اليوم ان شاء الله. قالت لي خلي الوالدة حتى الغدا الصباح ونمشيو كاملين تكوني انت استريحتي وداكشي. قلت لها لا نمشيو دابا. المهم غنمشيو ان شاء الله. يلا كي هضرت مع خالتي خالتي الزهرة الوالدة ديال ميزة، صيفطت لي الموقع باش نشدو الطريق، قريبه لينا واحد شوية، واحد 40 دقيقة ديال الطريق. المهم هنا كما كتشوفوا حنا راه راجعين.